في حكايتك مع Leader Simo. وفي الحلقة الثالثة استضفنا بحذانا مدام جنان، وهكا كانت تجربتها معنا. شنو رايك في ال service نتاعنا؟ والله, je suis très satisfaite. Il y a des agents professionnels, ils sont accueillants, chaleureux, ils répondent à toutes les questions. معناها أي حاجة تسأل عليها تلقى réponse. Je suis très satisfaite. ميرسي عايشة. أول مرة تتعامل مع agence immobilière؟ لا، مش أول مرة، mais مالا c'est bon، ما عادش باش تبدل. ال service نتاعها عجبني على الآخر. مالا ما عادش باش تبدل. لا لا، ما عادش باش نبدلها، وإن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله، مبروك عليك. ثقتكم هي العنوان.